جاي اشوف. ايش قد هسه راح تعطينا اليوم؟ يعني مليون. اليوم مسوين 10 ضرب 15. عمل احنا نسوي. ها؟ نسوي ضرب عمل. اقول لك انت شنو يوميا تانيني شنو؟ شوف عاد شو اسوي يا ابو جد، تعبانة يمي. تحبيني شنو؟ اي باشا، شنو ما احبك؟ آه. والله. ما تصعدين ويا واحد الا وياي. اي كله، انا متعود عليك والله. التانيني. اي. انا اقول. إيه، يعني ابو جد اعطيك يعني 3 ب3. 3 ب3. شيء ما عندي، 1، 2. هذني بوجود. اي، 3 ب3. ها، هذني بوجود 3. شوف. شلون واحد؟ ايش قد قلت؟ 3 ب3 زهوره. ها، شوف وجود، بعد لازم ندور. شوف وجود، يوم نروح نجيب كباب. هسه راح نروح، بس طينا 3 ب3. لا والله يما. والله. خاف نقطب وجود. لا. يما. ما.